مساء الانوار، مساء الورد والفل والياسمين عليكم كاملات. ان شاء الله يلقاكم هذا ال vlog الجديد بصحة جيدة يا رب. vlog فيه تدابير، فيه افكار، فيه طياب، recettes، المهم كاع واش تتمناوه رايحين تلقاوه هنا. بديته لكم باذن الله بقهوه صباحية غير للزوج، انا ما رانيش نشرب قهوة يعني مع الصباح، je préfère ناكل ومن بعد القهوة après اذا نفحت لي عليها، sinon ندير chocolat chaud ولا ندير حليب بشوكولا. المهم كل خطره والنفحه، راكو تعرفوا الكرش كيفاش تدلل على مولاها. المهم هنا بعد ما راح الزوج للخدمة، ربي يعاونه وربي يعاون كامل المؤمنين اللي راهم يشقاو على قوت يومهم. جيت لهنايا باش ندير تنظيف يعني شبه عميق للكوزينه، surtout le plan de travail. هنا كيما راكم تشوفوا درت له ترغوين الله الله غير بالايزيس البنات. le plan de travail، الرخامه surtout، évitez لها جافيل، اي produit ات يعني ينحوا لها هذيك اللمعة تاعها. كاين اللي يقولوا كي تكملي كامل امسحيها بالزيت باش تقعد تلمع، انا راني ضد هذه الفكرة، ما نحبش حاجة هكا تقعد مزيته. انا il suffit برك نمسحو غير يعني بشيفونه ومن بعد نعاود له بشيفونه ناشفة يولي يلمع. surtout يعني البنات حافظوا بزاف على تاويلكم في الدار كاملة وخاصة في الكوزينة، يعني surtout تكون الرخامه غالية. شوفوا البنات هذه نعطيكم برك فكرة، الرخامه هذه كما راكم تشوفوا فيها ساير داير، نسيت اسمها. شوفوا الرخام هو كل واحد وعنده الاسم ديالو، راهي لحقت لنا قريب 8 ملايين يعني بال main d'œuvre، بالاجر تاع السيد اللي خدمها. المهم والله ضربه بسرعة، c'est pour ça اللي لازم نحافظوا على اي حاجة راهي موجودة في ديارنا. هنا البنات كلمسه اخيرة نحب نخلي هذيك تفحفيحه تاع Monsieur Propre. شوفوا هدايا ما فيه حتى ضرر، كي نقول لكم انا نمسح به l'MDF، نمسح به les éléments هنايا كيما راكم تشوفوا، ال micro-ondes، ال four، lave-vaisselle، la machine à laver، نمسح به كلش. non seulement يخلي لمعة شابه وتاني يخلي لكم ريحه بزاف بزاف هايلة. ونحب نمسح به كلش، يعني ندير le tour تاع la cuisine ب les éléments تاعها بماعنها بشيفونه فيها Monsieur Propre. انا هذا اللي راهو يساعدني حاليا، ما نبدلوش يعني بالنسبة للمعان. هذه هي البنات، وفيه يعني اشكال وانواع واذواق، كل خطره انا نخير ذوق هكا باش نسيهم كامل. كما راكم تشوفوا هنا كانوا عندي شوية معنات اللي ما ندخلهمش lave-vaisselle، surtout هذوك اللي فيهم ال doré. Donc كيما راكم تشوفوا هاي النتيجة، ما مسحت لبرا هذيك la séparation تاع الطاقة مع البالكون تاع الكوزينة، مسحت هذوك les pots تاوعي artificiels راهم معرضين بزاف للزيوتي والقليان، donc دائما هكا نجوز لهم شيفونه. وهنا كيف كيف micro-ondes ديالي كي نسخن فيه، واش نقول لكم، الطوماطيش لاصقه، ال poulet لاصق، la sauce لاصقه. المهم des fois تكوني مزروبه هكا تسخني فطور ولا عشاء ما تنتبهيش، mais لازم هكا من داك يومين ولا نعاود نطلع عليه هو وال four، ندير لهم مسحه. يعني بالنسبة لل micro-ondes ندير لهم مسحه بالطبع، ما نحكوش كامل داخل ب lavette ولا، قلت لكم غير بهذاك Monsieur Propre كيما نقولوا نرطب هذيك ال tache اللي تكون ونقضي عليه غير بشيفونه، ما نجرحو ما نخليه بعيد الشر يتصدد لي ولا يولي ماشي صحي. وكما راكم تشوفوا هنا رجعت له الدوزان ديالو، الطبسي تاعو غسلته وحدو، هذاك ال rondelle كيف كيف غسلتها ورجعت له bien sûr كامل ادواته. Surtout هدايا ال support هايل البنات، تحبوا ديروا طبسي بالفوق وحاجه من التحت، يعني عملي بالبزاف. ودرت له هكا مسحه من برا خفيفة. بالنسبة اللي تحب تعرف les marques تاع ال micro-ondes وال four، Ariston، Hotpoint، يعني اغلب l'électroménager تاعي في la cuisine Ariston، Hotpoint و LG، يعني مزيج بين LG و Ariston. À part la hotte تاعي la marque Géant normalement، parce que ما لقيناش. شوفوا LG، هذه معلومة بالك ما على بالكمش بها، LG ماركة ما تخدمش les hottes. وتاني اريستون جاب لي ربي كما قال لنا مول الحانوت نهار اللي كنت نمبلي في داري ما تخدمش بزاف les hottes، ما فيهاش. Donc c'est pour ça حنا اللي شرينا هذيك Géant، جاية inclinée بزاف بزاف عملية وهايله. يعني انا راني معتمدتها نشعلها sans pitié، même نفتح الطاقة والكوزينه الله يبارك aérée، ال balcon كبير. Mais هكذاك ونشعل la hotte ديالي. وهنا كيف كيف ديما ال crabes تاعي نفاقدها، يعني البنات يومين هكا à part هذاك يعني التعمار تاع الماء وتبدلوا الماء وتنحوا يعني تغسلوا voilà هذاك ال support اللي من اللور تاع الماء. وتاني حاجة اللي تساعدني هنايا انه الماء عندي filtré بسبب ولا بفضل نظام هذاك الفلترة اللي راني دايرته ما شاء الله. شوفوا رحمة رحمة من عند المولى عز وجل، يعني ربي يحفظ الزوج ديالي اللي دار لي هذا le système من برا حتى لداخل. اي شوفوا يصفي لي كامل انواع المياه اللي تدخل للدار، من الشوائب، من الاتربه، من الغبار، من الحجر، من ال calcaire ما شاء الله. وتاني شوفوا للشعر البنات تلاحظوا الفرق في شعركم، يولي سبحان الله يتسبسب وحده من هذاك الماء كيكون مصفى يعني ما شاء الله. وكما شفتوا كنت هنا نظمت شوية قضيان، لحقت لي اللقطة غير تاع البيض اللي حطيته في الفريجيده. ومن بعد هنا جيت درت فطوري عفوا، اللي هو كما قلت لكم البنات الشريبه فريك الله الله على قانيها، عندي بزاف بزاف ما درتهاش. رافقتها بيتزا carrée كما قالت ساجو، نضربك بيتزا carrée تم carrée. المهم معشوقه الجزائريين بيتزا carrée. راني حطيت لكم capture على كامل المقادير اللي فيها زوج كيسان سميد رطب، زوج كيسان فرينه، مغرفه كبيرة تاع خميره الخبز، مغرفه كبيرة سكر، الملح، وعندكم كاس ونص ماء ونص كاس زيت. ودرت تاني هنا صلصه الطماطم voilà اللي يعني ما كانتش عندي وانا نفضل انه نخدمها ما نشريهاش. كما شفتوا واش عندكم على حسب الرغبة. طماطم انا درت 4 حبات، ديروا معاهم شوية فلفل كحل، الملح، زوج سنينات توم، نص كاس تاع الماء، وتخلوها طيب كامل. ومن بعد غير طيب ديروا عليها شوية زعتره وترحوا كلش، وعندكم صلصه ولا اروع. وهاي لك هنا la pizza هاد السنيوه البنات دير لكم 12 حبه، ولا حبيتو تقسموها صغيرة صغيرة دير لكم plus. البنات هنا رايحة ال nettoyage تاع lave-vaisselle، donc رايحة ندير لها الملح تجديد. كان قاعد لي هنا شوية من هذا كلين، نزيد ندير لها من هذا Océan Plus، ورايحه ندير لها ال liquide هدايا Finish liquide de rinçage et brillance. هذا يساعد على انه الماعن ينشفوا لكم ويخرجوا لكم يلمعوا، وثاني anti-traces ما يخلي لكمش كامل les traces في الماعن تاعكم. و c'est vrai وكاين هذا يعني عادي، وهذا بذوق الليمون. رايحة نخلط في زوج، ندير شوية منه وشوية منه ونشوف واش رايحة يمد لكم résultat. Voilà donc لازم هنايا نديرو l'embout باش نديرو الملح التجديد. البنات بعد ما درت الكمية الاولى رايحة هنا ندير voilà ونجوزوه بالماء، نديرو يعني كمية مناسبة ونزيدو نكملو بالماء. Voilà هكا هذه كمية مناسبة c'est bon. نزيدو نرمو لها الماء. وهكا خلاص نعاودو نرجعو ال bouchon هكذا، نطبعو هذا للاخر ونجو لهنا نفتحو تاع liquide هذا. قلت لكم ندير مزيج بين هذا تاع القارص ريحته بزاف شابه، وندير شوية من هذا اللي كان عندي. حتى تتعمر كامل. شحال هايل البنات ريحته هذا تاع القارص، روعه روعه حتى تتعمر وحدها c'est bon. Voilà نزيدو شوية من هذا، نقول لكم ندير خلوطه. راهي فارغة vraiment. Voilà، هاي هنايا قالت لي c'est bon. نعاودو نغلقو هاد الغيطه، نمسحو شوية هنا. هذا même كي تخلوه يعني في la machine ولا سايح عنده ما راح ياثر، يعني normal. هاوليك هنا كملنا. وحبيت نوريكم واحد العفسة ثاني البنات. Voilà، بالنسبة لهاد les deux boutons هادية تسينيالي كي دومونديو لكم normalement سائل التلميع، وهاديه تكلينيوتي كي دوموندي لكم ملح التجديد normalement. Voilà هادو les deux boutons. وهنا البنات كيبقى لي شوية جهد وقوه، قلت نروح لل salle de bain الثاني نفحفحها. راح نجاوب هنا الاخت اللي سقساتني على هذا ال support تاع البلايغ في salle de bain. رايحة نقول لك اختي يجي هكذايا، تقدري تغلقيه كما راكي تشوفي وتحطي فيه غير بليغة واحدة كما راني دايرة انا. تقدري تحلية زعما voilà، باش كي يكونوا عندك اطفال ولا ديري لهم هنايا soi-disant هنايا تاع الطفلة وهنا تاع الطفل، تلصق هنا كما راكم تشوفوا بهذا الشريط de préférence في ال faïence. Voilà راهي دير غير 35000، تلقاوها partout. انا شريتها من واحد ال magasin في Chaumont-Neuf، طريق la piscine اللي تعرفوها، قبل ما تدوروا عند بازار الجوهرة. المهم هذا هو عملي بالبزاف، وكل حاجة تكون مرفوده على الارض، ما يكونوش البلايغ كي تكوني تسيقي ثاني تساعدك الحالة. Comme انا دايرة في ال salle de bain تاعي كل حاجة suspendue يعني مرفوعة، باش كي نسيق نرمي الماء على راحتي. شوفوا بزاف بزاف عملية. Même انا راني intéressée باش نزيد ندير واحدة اخرى في ال sanitaire الثاني. Voilà هذه هي الاجابة تاعي ليك الاخت. وها هي البيتزا carrée تاعنا عفوا وجدت، جات ولا غير هايلة، جات بنينه وجات surtout خفيفة، و la sauce هذيك من الفوق ولا صلصه الطماطم جات تاني روعه روعه. المهم هذا هو فطورنا المتواضع، شريبه فريك، بيتزا و salade. اللهم لك الحمد. هنا البنات يخلص ال vlog تاعنا، نقول لكم نتلاقاو في vlog اخر قريب ان شاء الله. كونوا في الموعد وما تنساوش تخلوا لي تعليقاتكم، ونقول لكم تهلاو بزاف في رواحكم، في امان الله.